بسم الله الرحمن الرحيم. يا مالك يا مالك يا مالك، يا الله يا نور يا الله، يا سلام يا سلام يا سلام. يا مالك يا مالك يا مالك، يا الله يا نور يا الله، يا مؤمن يا مهيمن يا معز، يا مؤمن يا مهيمن يا معز، يا مالك الملك يا الله، يا مالك الملك يا الله. يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق، يا الله يا الله يا الله، يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا بارئ، يا غني يا الله، يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق، يا الله يا الله يا الله. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. يا مالك يا مالك يا مالك، يا الله يا نور يا الله، يا سلام يا سلام يا سلام. يا مالك يا مالك يا مالك، يا الله يا نور يا الله، يا مؤمن يا مهيمن يا معز، يا مؤمن يا مهيمن يا معز، يا مالك الملك يا الله، يا مالك الملك يا الله. يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق، يا الله يا الله يا الله، يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا بارئ، يا غني يا الله، يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق، يا الله يا الله يا الله. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. يا مالك يا مالك يا مالك، يا الله يا نور يا الله، يا سلام يا سلام يا سلام. يا مالك يا مالك يا مالك، يا الله يا نور يا الله، يا مؤمن يا مهيمن يا معز، يا مؤمن يا مهيمن يا معز، يا مالك الملك يا الله، يا مالك الملك يا الله. يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق، يا الله يا الله يا الله، يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا بارئ، يا غني يا الله،
يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق يا الله يا الله يا الله. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. يا مالك يا مالك يا مالك يا الله يا نور يا الله. يا سلام يا سلام يا سلام. يا مالك يا مالك يا مالك يا الله يا نور يا الله. يا مؤمن يا مهيمن يا معز. يا مؤمن يا مهيمن يا معز. يا مالك الملك يا الله. يا مالك الملك يا الله. يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق يا الله يا الله يا الله. يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا غني يا الله. يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق يا الله يا الله يا الله. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني. يا مالك يا مالك يا مالك يا الله يا نور يا الله. يا سلام يا سلام يا سلام. يا مالك يا مالك يا مالك يا الله يا نور يا الله. يا مؤمن يا مهيمن يا معز. يا مؤمن يا مهيمن يا معز. يا مالك الملك يا الله. يا مالك الملك يا الله. يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق يا الله يا الله يا الله. يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا بارئ يا غني يا الله. يا خالق يا خالق يا خالق يا خالق يا الله يا الله يا الله. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني.